بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى. فلما أتاها نودي يا موسى أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله. فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني.
فاعبدني وأقم الصلاة لذكري وأنا اخترتك فاستمع وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني